السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة. اثاث ثقة ونقول لكم عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله ربي يرجع علينا بالخير ان شاء الله، وان شاء الله ربي يرفد علينا هذا البلاء، وان شاء الله جميع المسلمين ان شاء الله ربي هذه حاجة يرفدها علينا ونعيشوا كما كنا ان شاء الله. خوتي خواتاتي واش نقول لكم، اثاث ثقة جبت لكم دائما جديد. اليوم جبنا لكم chambre ماريا اللي الطلبيه تاعها كثروا عليها بزاف، وزدنا حنا خدمناها لكم حاجة من نوع رفيع، وان شاء الله دوك تشوفوها. و toujours من محل اثاث ثقة. اثاث ثقة ما زدت لكمش السومه، السومه بقات هي هي، زدنا حنا موديفيناها. وحنا واش زدنا لكم؟ زدنا لكم التوصيل والتركيب على 48 ولاية. هذه من عند اثاث ثقة، تقول لكم مرحبا بكم عندنا ونخدموكم ان شاء الله ولاية بولاية وحنا في الخدمة. اليوم ان شاء الله حنوريكم هذه chambre ماريا وضربوا عليها ملحة واعطونا رايكم، ومن بعد نزيد معكم ان شاء الله ونزيد نوريها لكم كاع كيف دايرة هذه ال chambre، وتفضلوا معايا. وهذه ال chambre 100% اثاث ثقة، هذه من المنتوجات تاعنا. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا نظرة على هذه ال chambre، دوكا عندكم التفاصيل تاعها باش تعرفوا هذه ال chambre كيفاش دايرة، والطلبيات اللي درتوهم نتوما وكما طلبتونا وعيطتونا وكذا، حنا رانا في خدمتكم. اثاث ثقة من كبير صغير، انا في خدمة المشاريع تاعنا. بسم الله نبداوكم بزوج بيبان على اليمين وزوج بيبان على اليسار، هذه خدمناها لكم موديل واحد اخر. بسم الله نبداو بالباب الاولى. هاي لكم خوتي الباب الاولى، نزيدو نشوفو لكم الباب الزوجة، bien propre bien fini. هنا درنا لها طاجيره وهنا خليناها هكذاك باش تفوت لكم خيرك. يلا نزيدو الباب زوج بيبان من هنايا كذا ومثله، كل يسار كل يمين، bien propre bien fini. هنا درناها بال LED. كل يسار كل يمين. نروحكم الباب coulissant، هايديك هاهي تركيا، درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. زيدو نوريكم la garde-robe تاعها. هاي ليكم خوتي، هنا تجي tringle طاجيره و la finition. خوتي ما نحكي لكمش، اثاث ثقة تلقاو عندها غير la finition. زيدو نروحوكم هنايا خوتي، درنا لها double banc فيها deux tiroirs. نوريكم la garde-robe تاعها فيها 2 متر 40، العلو تاعها فيه 2 متر 15. وهنا درنا لكم motif الزجاج مخدوم ب l'incision، حاجة fort. هنا درنا باكيطه. و toujours خوتي هذه من منتوجات اثاث ثقة 100%. هذه باكيطه chromée، حاجة حلوة حاجة شابه خوتي وماشي فندم. وحنا واش نقول لكم خوتي، حنا ماذا بينا ان شاء الله تجوا وتشوفوا هذه ماريا وتعطونا رايكم ان شاء الله. وهذه ماريا انا عاودنا موديفيناها، زدنا خلفناها لكم. دوك نوريكم ان شاء الله. دوك نروحوا لل boucle تاعها. ال boucle تاعها مخدوم بال anti-tache. Anti-tache بالمشوى، حاجة شابه. وهنايا خدمناها لكم كيما تشوفي la garde-robe، تشوفي les lits مخدومة كاع بال LED. ال boucle تاعها فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. خاوتو هذه تشوفوها بنظرة ليلية وما عطونا رايكم نتوما ان شاء الله. نعاودو نقولو les tables de nuit تاعها. Les tables de nuit تاعها درنا لها deux tiroirs، واحد كبير bien fini bien propre وخدمه واحدة خاوتي. وتشوفي la garde-robe، تشوفي la coiffeuse، تشوفي les tables de nuit. هذا tiroir كبير، وهنا درنا لها tiroir secret تاع زجاجيه، حاجة من نوع الرفيع، فيها design شباب، les filets تاعها عاليين، surtout حنا les Algériens نحبوا حاجة اللي نقوم من تحت. خاوتي خواتاتي، دوك غنوريكم la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة، خرجت حاجة من نوع الرفيع. خاوتي نبداوكم la coiffeuse، هاي ليكم. ال design على حساب la garde-robe. درنا لها مراية هنا ovale، زدنا modifiيناه هنا بالساعة تاع بال LED. زدنا لها هنا deux étagères، زدنا خوتنا هنا باب ouvrant. مقسومة الطاجيرة هنايا. زدنا لها هنايا deux tiroirs، راية تركية، la finition داخل خاوتي bien finie. وزد هنايا خاوتي نوريكم درنا لها tiroir secret، وهنايا درنا لها قاعة زجاجية. نشكر الصناع خوتي خواتاتي تاع محل اثاث ثقة لهم يبدعوا لنا، منهم خويا بلال، نشكره بزاف على المجهود اللي يدير فيه وال modification اللي يديرها فيها. وبالمناسبة خويا بلال نقولوا له على موانو الله يرحمها، ربي يرحمها خويا بلال، والله يرحمها برحمة الله، والله يعطيك الصبر ويعطيكم الصبر ان شاء الله خويا بلال. وخويا بلال خدم لنا هذه ال chambre style importation، وحنا خدمناها في local في محل اثاث ثقة. وهاي ال chambre قدامكم خاوتي، وعطونا رايكم. خوتي خواتاتي، بعد ما شفتوها بنظره ليليه، ال chambre خرجت top شابه بزاف خوتي، هذه بدون نقاش. نعاودو نفكروكم ونقول لكم على السعر تاعها. السعر تاعها درناها ب 16 و800 برك، فيه التوصيل والتركيب مجانا من عند اثاث ثقة على 48 ولاية. خوتي خواتاتي، نعاود نذكر المشاهدين تاعنا، حنا toujours داير لكم ال pack promotion. هذا ال pack au lieu تاع لي ب 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدي ب 3 ملايين برك. فيه matelas D 30، ال sommier coffret، porte-manteau، زوج مخايد، مسند، وبوف تاع الريش، تديها كاملة مكموله. خوتي خواتاتي، كي تدوها les chambres كاع يبقى لكم فيها غير فراش برك. دير الشورى تاعك والعرس ولا عرفنا حنا ما نقولوش لا والسلام.